عين استاذ، تاخذ اجازه مرضية لابني واجل امتحانه. عين استاذ، هذا ابني مريض واريده يمتحن، اريد يطلع معدل. انت تريد تاجل وانت تريد تمتحن؟ باوع، انا راح اقرر قرار ومستحيل راح اظلمكم، تمام؟ بس عندي سؤال واحد اسئلة لهذا ابنك وهذا ابنك قبل ما اقرر اي قرار. صار استاذ. هاي شلون صدفة غريبه، اثنيناتهم نفس الصف ونفس المرحلة واثنيناتهم مرضى بالامتحان. عندي شرط واحد، اذا جاوبوا على هذا السؤال انا انفذ طلبكم، متفقين؟ متفقين. شوف، الطلب مالتي، اعتبروا اليوم عندكم امتحان رياضه. شنو امتحان رياضه؟ رياضة. اريدكم تركض من هذا الحائط لهذا الحائط، متفقين؟ وانا احط لك الدرجة اللي تريدها. يلا اركض، ابدا، تعال. هاي تركض السريع، وانت ليش ما ركضت؟ انا ما اقدر اركض، مو تدري بيا مريض وصدري يوجعني، شلون اركض؟ هسه عرفت من الكذاب ومن الحكي الصحيح. انت طلعت انت وابنك كذابين واثنيناتكم. انا اعرف شنو النتيجة مالتكم. هاي النتيجة مالتك، هاي راسب. يعني احنا كذاب الرسبه، عندنا قانون بهاي المدرسه، اي واحد يكذب يرسب، واي واحد يكون صادق حتى لو مريض ما امتحنه اخر السنه، اعتبره اعفاء وينجح. والف مبروك. اسمع كلامك. الله والديك استاذ. والف الحمد لله والشكر، عفوا.